لقد حميت لحية تحمل شكتي فرط وشاحي غدرت جاهها فعلوا شهورة بغنها في هبوة إلى تجيد منيفة جرداء يحصر دونها جرامها رفعتها طرد النعام وشله حتى إذا سخنت وقف عظامها خلقت رحالتها وأسبل نهرها ومثل من كبد حميد حزامها ترقى وتضحن في إذا الحمامة إذ أجاد حمامها وكثيرة قرباؤها مجهولة ترجى نوافذها ووجدانها والبنت تشذر في الدهر كأنها جن البهير واصيا أقدامها أن ترك باطلها وبرد حقها ولم يصفها إكرامها وجزور أيسار دعوة حقها بمغارق متشابه أحسابها والضيف والجار الجليل كألمما هبطت هبالة مخطبا أعظامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قادس أهدامها ويكملون إذا الرياح تناوحت قربا عشيرة حقها ومغفر غمورها سمحا كرم يعين على الندى سمح كسوف رواحه وغنامها من بشر سمحا لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا مثل مع الهوى أحلامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأوفى لحظنا قسامها فبنى لنا بيتا رفيعا سمحه فسما إليه كالها وغلامها